6-7 عامات تقولكم دقيق 7 عامات غيركم تخونيهم كم غيركم هذا تبعيسكم ما دي ما مهنيت وخنتاي مباسيهم هو مالت سي نحنا كنت تصرح لهم قد يمثلنا نيسل نقدر كنت المحارة ناورا خستاي يمثلنا قد يمثلنا حز كنت تولي اللهي قلت انت قينو تحقي مقاد سلام نازا كانالي تخاتاتلتي خميني أخوم أنا سلامي أخسلام رأمل خيمسكت كمتا أنا سلام للخوض ما سلام كتكونوا لي نايل باوي تمنيتين حقوسين إيو مباركس كورات تخاتاتلتي نازا كانالي تأتول لكم شير سابسكرايب ناقوركم متوعكم أي فاليني نايلو ما هنتي تحستنا دماء كمزو قدمي لا نالي لنا عليكس بزعلا نايل الليل اللي عدي 5 أتوات حماتها 5 تقابلتها حماتها دما أبي قد فيو كنز ولدتا عقاب السدما كنز هابتا حيدلكم قريبا نيرة لما عن تدما 5 أما توزي سمعهم وبديو ليلي ناس درا خيدا ناس درا بيتا نايو ناقز أمالتيو نحكو أنا مازرا لمنتاي كمزي كوني ولن كسكاب كومزي سكاب كندوزي توزحو عوينيركم كندي عامات كبيركم عفقري لألي شو عامل إلا من ترت مرتيك الجمهورة اللهم ما تحزكم لجمهوركم وفقري لمنتاي هذي بلي ربحنا قارك فارس يولن نحنا ناتكم برهان ناتكم دستا ناتكم مولد إنان دلي عليكس دما بتعمي روح كنعلون أي ناقرة كان دنان لو مهان بدن بغيرنا نفلت إنا زي كبلات اللواد ما تحايلي أبدي اللي 5 اللو إيان زي ناقرة اللوا لمن تايسل ودك زي تسمعي لام ميديا أيقونن أحدا روشتا أتخون لسدراخا إكلهم زيلني الكاكة الناقر أي تخيل حدار يو أيكونن كنت ميديا على أكل لا ميديا تبعيسنا لكم تناقروا لأنا كتناقرنا أي قبأكمي السخمني اسكم أيكونكم دقيم قولوا تجاوتوا السخدين مدام زي تقابري كولا أتلوالي لدما أنا وسينا أيه منو كقبريخ إلي بروسس دما جميرة ياخدو لندن بتعمي سنبيدان دنجيز أن لمنتاي سخص كولد تخوج تخواني لأنا زي نقر كنا بروسس تودي ولا 10 نصي والكمبير لمنتان بروسس تودي لا ولا عين الساد ما يودي أي بقى شو هنتو حيزو تيو مسايي اللي تولن نيرا مالتيو إن نقر تسبح في حلا نحنا الرقو تسفى لا قبرنا دراما أي تخوون دالنا مالتيو إن كم زن ولدي زول زلوا خلن حدا تخوين حدا كمثل اللو كله مش تراوي يتعاقيو كنبر إني أول خانة نجار ندق نفاس كتقطو أي والكان سادنون لا والعين أمونك خمسي الخانة سلعتوني أو الخانة سب نفاسي أجهم هم أمونكم مالتي مبار كسكا كندوزي كتوزحو النحاسي وناي عين فلتين نحنا مرعاهم آواهمنا ندلي إلى لا خورة يلان لا معد آنيا ولدا مي ما زراتنا دي دعاز الله مالتيو هنا أوزي نشتن مبرهرة خولو زدله كازن ولد مالتي تنرتني أو بتعمي بتخكر مالتيو حداركها نفاس كتأتي بالكاي كندلو خاني يخون سبعي تودي للا تاسبيت شلالي لا تحليفاتو سبيت تبدي لا تسب أي شلالي لا تحليفو ودا أي بر ندحر تاسبيت لا تقطرون السدا لقطر خوين دقطر كوينو معناتيو أخوانا يدوغي أتوم بوزح نقر كأتوم لا تمهارنا نيرنا سلا فقري سلا بوزح نقرينا نمهار نيرنا هواتو مسلالو ساي وعمو دور كويت هيدق ما يولو ولدنا معناتيو هنا ندحر تناسب أي الناس بيتن شنفنا نالخ تعيشمو لدق ندحر توصعو هنكا بوغيرو نفاس لأتيك أي لخد قلت فخعة لو نورو الخملس كبيدي بتعمي
እና እዚኦምስ ልዕሊ ወርሒ ገይሮም እኒአው ብትክክል ከምዚ እንድዒ ልዕሊ ወርሒ ገለ ኢዶ ገይሮም እኒአው እና ንዓይኖም ክነግራ እየ ንሕና ድማ ክንድውለሉ ኢና ክትምለሲ ኢኺ ላበላ እየን ሊሉ ተስፋ ዘለዎ እኳ ይመስል ብትክክል ማለት እዩ። እስኹም ዝበልኩምኒ ካብ ወለደይ ድማ ክወፅእ ኮይነ እስኻቶም እንድሕር እስኹም ተረድእዎ ኮይንኩም ኣሌክስ እንድሕር እሺ ልብል ኮይኑ ኢላ ኣብ መጨረሻ ድማ መሊሳትለን ካብኡ ንምንታይ ከምዚ ኮይኑ ንምንታይ ክስካብ ክንድዚ ንምንታይ ከምዚ ክበፅሕ የብሉን ክስካብ ክንድዚ ሓዳር ውሽጣት ኢኻ ተኸኣኢልካ ብዙሕ ዓመት ለገርኩ ይኾነ 7 ዓመት 6 ወርሒ 5 ወርሒ ፍቅሪ እውን ቀሊል ይኾነ ፍቅሪ ቀሊል ይኾነ እና ንምንታይ ከ ካብ ብቆልዑትኩም እዚኣ ዝባፅሓኹም ንሕና ኣሌክስ ለይንፈልጦ ኣይኮናን ላበላአን ክቡራት ወለዲ ማለት እዩ። ቴለ ግን ኣሕዋተይ እንድዒ ብትክክል ማለት እዩ ኣብ ሓዳርናሲ ዝኾነ ነገርስ ክንእቲ ኣይብልናን ንፋስ ንእሽተንሲ ክንእቲ የብልናን ይብል ከማይ ማለት እዩ። ተኸኣኢልና ኢና ክንነብር ዘለና ተኸኣኢልና ከዓ ኩሉ ነገር ኣብ ዝደለናዮ ደረጃ ክንበፅሕ ንኽእል ኢና እንድሕር ምትሕልላይ ምክእኣል ተዓቃብነት እንድሕር ዘይብልና ኮይንና ግን ክንዲ ጭፍሮ እውን ክንስድር ኣይንኽእልን ኢና ማለት እዩ። እና ንሕና ፍቅርኩም ንደሊ ተኸታተልትኩም ፍቅርኩም ኢና ንደሊ ቀልጢፍኩም ድማ ብዛ ነበርኩምዋ ብፍቅሪ ብሰሓቅ ብጨዋታ ክትመፁና ተስፋ ንገብር በተለይ ኮመንት ኣቲኻ ብትክክል ማለት እዩ በቃ ናይኩም ተኸታተልቲ ኮይንና ቃሪና ንሕና ለ ኮመንት ኣቲኻ በቃ ተኮይንኩም ኢኹም እንታይ ገርናኩም ኢና ንምንታይ ከምዚ በቃ ብዙሕ ነገር እዩ ዝፀሓፈኩም ማለት እዩ። እና ብሓፂር መዓልቲ ላው ነበርክ እየተመሊስኪ ብሓደ ኮይንኩም ላተጫወትኩም ላሰሓቅኩም ክትመፁና ተስፋ ንገብር ደጊመ ክብላ ዝኽእል ድማ ብዙሕ ትምህርቲ ስለዘለዎ እየ ደጊመ ዝገልፆ ዘለኹ ኣብ ሓዳርና ውሽጢ ንፋስ ክንእቱ ኣይብልናን ኣብ ክልተ ክቀሪ እዩ ዘለዎ ክልተ ምዃን ዘይኮነ ሓደ ልቢ ኢኻ ክትኮን ዘለካ ሓዳር ውሽጢ ኮይንካ ሓደ ልቢ እንተኮይንካ ኢኻ ክትዕንብብን ክትዓብን ትኽእል እምበር ክስካብ ላብ ሚድያ ምውፃእ ኣይምተገብአይ ነይሩ እና ናይ ሎማዓንቲ ትሕዝተይ እዚኣ ትመስል ነይራ ፍቅርን ሰነያን ዝኩሉ ወዲሰብ ዘበለ ስሰናይ ጥጥዕሙ እናተመነኹ ኣዝያ ክፍለየኩም እየ ብሸር ሳብስክራይብ ድማ ተሓባበርኒ ማለት እዩ። ላይክ ላገበርኩም ሸር ላገበርኩም ምትባዕኹም ኣይፋልየኒ ብካሊእ ትሕዝቶን ክስካብ ንራኸብ ጥጥዕሙ ስሰናዩ ፅቡቁ ለበለ ለኣኹም ልልል ኣሌክስን ድማ ላብ ፍቅርን ሰናያን ይምለሰልኩም እግዚአብሔር ኣምላክ ማለት እዩ። ባይ ባይ ይመቸኹም።